هاي، مرحبا بكم، فيديو جديد نهار اليوم. جيت باش نوريكم les trousses اللي راهم عندي و les sacs. Let's go. عندي هاد la trousse بزاف شابه، جاية في ال blanc بال argenté، مكتوب فيها هنايا Queen's Secret، اسرار الملكات كيما انا وياكم. فيها هذا ال truc باش تعلقوها. المهم هذه تاع make-up اللي ديروه كل يوم ولا تكونوا مسافرين تدوه معاكم. ولا نفتح لكم نوريكم الداخل كيفاش دايره. شوفوا الداخل، انا راني دايرة فيها les montres تاوعي، مازال ما عمرتهاش بال make-up parce que مازال ماناش مسافرين. المهم شوفوا الحجم تاعها بزاف مليح، شباب وتنفع. Le prix تاعها 50 mille، جبتها من ساحة الشهداء. وعندي هذا le petit sac اللي بزاف شباب، couleur تاعو بزاف باهيه، جاي ف le rose وفيه هادي بال doré. يجيكم هكا مع حاجة blanc، حاجة noir ولا بيج ولا essentiel. الا تحبوا ندير لكم فيديو تنسيقات الالوان هكا باش تكون عندكم une idée، parce que راني expertise فيها. المهم جاي la forme تاعو هلال كما راكم تشوفوا، كرواسون. هذه بزاف راها دارجه هاد la forme. ديتو ب 100 mille من ساحة الشهداء. وفيه هذا تبغوا تطولوه في هاد السلسله. وشوفوا من الداخل كيفاش جاي داير، يعني مليح واسع يرفد لكم حوايجكم. ودرك عندنا هذا le petit ولا le mini sac كيما راكم تشوفوا في la couleur jaune. Bon، ماشي كامل الناس عندها l'audace باش دير هاد la couleur، mais انا عندي، normal ما تخافوش عليا. D'ailleurs راني دايرة، شوف عندي. المهم شوفوا هذا le petit sac جاي في ال jaune كيما قلت لكم، ديتو 100 mille من ساحة الشهداء، وكان يصولدي فيه هاد la couleur برك، les couleurs الاخرين ما كانش يصولدي فيهم. فيه سلسلة طويلة كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش جاية دايرة. وشوفوا منا من الرول كيفاش جاي transparent، تحطوا تليفون تاعكم ولا حاجة اللي تبغوها تبان هكا بالخف، ويتقفل كيما هاك. وشوفوا هنايا الداخل كيفاش داير. شوفوا هادو مازال ما نحيتهمش باش ما تخسرش la forme تاعو. فيه 3 poches كيما راكم تشوفوا، هادو زوج واحد هنا بالسلسلة. هنا تحبوا تحطوا les cartes تاعكم ولا الصرف ولا حاجة اللي تبغوها ما تضيعش، ولا même هنا راه داير لكم وين ما ديروا les cartes هنايا. شوفوا بزاف باهي، بزاف شباب، surtout الناس اللي تحب هاد la couleur. ودرك عندنا هاد الساكوشه الكبيره، ساكوشه معاها ساكوشات تاعها جاية 5 pièces. هادي ديناها 150 mille من كيف كيف من ساحة الشهداء، هادوك الطوابل اللي جايين على برا. هادي انا نحسها الا تكون عند اي بنت، ولا surtout اللي تكون تجهز تكون عروسه، parce que راهي راح تنظم لها بزاف حوايجها وتنقص عليها تعب كبير. عندنا هذه الكبيرة، هذه راهي transparente برك، نخرج لكم هذا منهم. هذه تليق هكا في الحمام ولا في المهم تنفع بزاف صوالح، كل وحده لواش ديرها. شوفوا جاي الحجم تاعها كبير، مليحة ترفد، وفيها هذو اليدين باش يعاونوكم. شوفوا هاهم باش يعاونوكم. ودوك نوريكم les pièces الاخرين اللي معاها. عندنا هذه la pièce، شوفوا شحال شابه، هذه راها من Victoria's Secret كما راكم تشوفوا. شوفوا فيها les dessins بزاف شابين، وحنا صرنا بزاف الوان لدرجة تلفتنا واش نديو. ومن بعد انا تغلبت على اختي كما تعرفوني، جبتها في ال blanc parce que انا نبغي هاد la couleur، وفيها ال rose. شوفوا هاي هنايا الداخل، والحجم تاعهم بزاف مليح يرفدوا، وفيهم هنايا قلب. شوفوا la fermeture تاعهم بزاف شابه. كاينه هذه وكاينه aussi هذه كيما هي، وهي صغيرة عليها في الحجم برك. شوفوا هذه الحجم تاعها كيفاه، وشوفوا هذه كيف. وكاينه هذه، شوفوا شحال شابه، هذه جاية توقف، تبغوا ديروا فيها les sérums تاعكم، حاجة تبغوها تبقى واقفة كيما هاك. وفيها زوج سلاسل هنا كيما راكم تشوفوا، هنا ديروا les sérums تاوعكم ولا هادو بزاف مفيدين surtout في السفر. وعندنا هذه الصغيرة ديروا فيها les cartes تاوعكم ولا الصرف ولا كيف كيف نفس la forme. واخر حاجة راح نوريها لكم هو هذا le sac، هذا كنا شريناه من وهران من العقيد لطفي، جاي noir بال blanc، يعني يجي مع اي حاجة، بزاف pratique، لبسو ديروه وما تخافوش. نوريكم في الداخل كيفاش يجي داير. شوفوا فيه 3 poches الداخل، هادو زوج كيما هاك، وهذا جاي بالسلسلة، وهنايا يتبلع بزاف pratique. هذا ديناه من العقيد ب 120 mille. وكانت هذه la vidéo تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، تكون عطاتكم une petite idée. ولا حبيتو ندير لكم فيديو تاع ماذا يوجد في حقيبتي، اكتبوا لي في les commentaires، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. تهلاو لي في رواحكم، في الناس اللي تحبوهم. ما تنساوليش abonner، like، partage و commentaire شباب كيما نتوما. الى اللقاء.